أما على المستوى الأوروبي فنجد فرنسا تحتل المركز الأول قاريا، وهي تحتل المركز الثالث عالميا. بلجيكا ما زالت تحتل المركز الثانية قاريا والرابعة عالميا. إنجلترا الثالثة قاريا والخامسة عالميا. هولندا الرابعة قاريا والسادسة عالميا. كرواتيا الخامسة قاريا والسابعة عالميا. إيطاليا السادسة قاريا والثامنة عالميا. البرتغال السابعة قاريا والتاسعة عالميا. إسبانيا الثامنة قاريا والعاشرة عالميا. سويسرا في المركز التاسع على المستوى الأوروبي والثاني عشر عالميا. ألمانيا في المركز العاشر قاريا و14 عالميا. الدنمارك 11 قار على المستوى القاري، الثامن عشر عالميا. بولندا الثاني عشر قاريا و22 عالميا. السويد الثالث عشر قاريا 23 عالميا. أوكرانيا 14 قاريا 26 عالميا. ويلز الخامس عشر قاريا و28 عالميا. صربيا 16 على المستوى القاري 30 عالميا. أستراليا النمسا السابع عشر قاريا و34 عالميا. روسيا الثامن عشر قاريا و36 عالميا، إلى غير ذلك من الدول كما تلاحظون. الترتيب على المستوى الكومنولث في المركز الأول تحتله البرازيل، الأول قاريا أمريكا الجنوبية، والثاني والأول قاريا والأول عالميا. الأرجنتين الثاني قاريا والثاني عالميا. الأوروغواي الثالث قاريا والسادس عشر عالميا. كولومبيا الرابعة قاريا والسابع عشر عالميا. البيرو الخامسة قاريا وال21 عالميا. تشيلي السادسة قاريا وال31 عالميا. الإكوادور السابعة قاريا و41 عالميا. الباراغواي الثامنة قاريا و46 عالميا. فنزويلا التاسعة قاريا و55 عالميا. فنزويلا التاسعة قاريا 55 عالميا. وأخيرا بوليفيا العاشرة قاريا و82 عالميا.